يلا سير راك لايف. السلام عليكم الدراري. بون حنايا دابا ما بقيناش مستاهلين نديرو هادشي ديال لي فلوغ. سير شويه الشمس باش ما تجيش مكحل. هذا هو الفيمس نو كاميرا اور موبايل فون فوتوغرافي اون. واش لي زامي، صباح الخير عليكم. جيسبر كو زالي بيان. دونك اليوم سي نوتر دوزيام جور هنايا في اوهو. كيما كنت قلت لكم هي سي ليل برينسيبال ديال هاواي. دونك هاواي سي 8 ديال لي زيل، فيهم كاواي، فيهم ماوي، فيهم اوهو هي اللي فيها هونولولو. هي ليل اللي مشهوره كاع هنا كاينه في هاواي، واللي فيها بزاف كاع ديال الناس. سي اون عامره بزاف بلي توريست. سي اون معروفه بزاف. فين ما تسمعوا هاواي يعني راه تلقى جينيرالمون تيبغيو يعنيو بها اوهو. فيها بلوس دو تقريبا 1.5 مليون دابيتون. البارح جينا بالعشيه هنايا، اون في ان بتي تور، اون في ان بتي هايك هنايا في واحد لو تريك حدا البحر. دونك اليوم الدوزيام جور ديالنا اون ديسيدي دو فينير لواحد لو جاردان بوتانيك اللي معروف بزاف هنايا في اوهو. غادي تكونوا شفتوه في التصاور بزاف. انا غادي نوريكم دايوغ دي فيديو. لو تروك اللي تعجبنا فيه سي كو منين جينا هنايا باش ندخلوا للجاردان بوتانيك، كانت واحد المراه في الباب قالت لنا شحال نتوما بكم. حنا قلنا لها حنا جوج. قالت لنا ما عندكمش الحق تصوروا. دونك ما يمكنش حنا جايين لهاواي هاد الا كاينه غير تصويره وحده اللي خاصنا ناخذوا في هاواي راه هي التصويره هذه. باسكو كاملين غادي تشوف حنا غادي نوريوها لكم باش جو سو غنمشيو تما غادي ربي كبير غنتقاتلوا معاهم تنجيبوا ديك التصويره هذه، فهمتي؟ ما يشوفوناش نتخباو. المهم غادي نتصوروا راه ديجا مع قالت لنا ما تجبدوش التصاور. جبت لاباري فوتو بديت تنصور من الطوموبيل هكا. راه غادي تشوفوا المناظر غادي تعرفوها فورسيمون. باسكو كاين واحد المنظر زوين، كاينين جبال كبار وتحس منهم واحد لو جاردان بوتانيك زوين بزاف. دونك جوست ان بو ديستوريك. هاد الجاردان بوتانيك كان تصيب في لي زاني 80 في 1980. صيبوا لي انجينيور ديال لاغمي ديال الميريكان. صيبوه باش ديجا بور بروتيجي هاد لافيل اللي كاينه هنايا من لي زينونداسيون، باسكو كاين نخل بزاف ايتترا. اي او ميم طون جابوا بزاف ديال لي بلانت من العالم كامل، من لافريك، من لاند، من البولينيزي ايتترا. دونك دوكو سي ان جاردان كي تري تري فاريي، فيه بزاف ديال الانواع ديال الشجر. دونك فوالا. دونك دابا حنا جينا حطينا الطوموبيل هنا في واحد الباركينغ، وخاصنا نرجعوا واحد شي 2 كيلومتر على رجلينا باش نحاولوا نتصوروا بالتليفون بلا ما يشوفونا. وان بليس نديو معنا حتى لاباري فوتو. ها هي لاباري فوتو درناها هي ستابيليزاتور هنايا كاموفلي بهاد الكاسكيطه هادي باش ما يشوفوناش. دونك غنمشيو نتقاتلوا معاهم تما باش ناخذوا التصويره. ما يمكنش نجيو حتى لهنا الهواي وما ناخذوش ديك التصويره. اش غيديروا لنا كاع؟ غيمسحوا لنا التصويره من التليفون؟ والله ما يمسحوها. مزعزعين ضاربين 13000 كيلومتر باش ما ناخذوش التصويره هادي. اي دونك فوالا سيتي جوست سا. دونك حنا دابا ستاسيونينا الطوموبيل وغنمشيو او مود كاموفلاج باش نحاولوا ناخذوا التصويره ديالنا. سويتي نو بون شانس. هانتوما راه كاين ناس بزاف تيجيو هنايا ما بان لينا حتى شي واحد تيصور. اي بارتو هنا كتبين ما عندكش الحق تستاسيوني في هاد الطريق، وما عندكش الحق تاخذ تصاور، ما عندكش الحق تستاسيوني، ما عندكش الحق تاخذ تصاور. دونك فوالا حنا نمشيو دابا نشوفوا واش غادي نديرو. مي او بيغ دي كار حنا خدينا التصاور، خدينا دي فيديو من لا فواتور، داكشي فريمون زوين بزاف. حنا جينا لهاد البلاصه هادي، حنا بدينا تنتمشاو. شوف شحال زوينه هاد البلاصه هادي. حميد شنو؟ حنا دابا غاديين تنتمشاو، تنبلانيو كيفاش غادي نجيو من اللور، كيفاش غنجيو من اللور ونتصوروا في ديك البليصه بالضبط. مي نتوما شوفوا ديجا غير هنايا كي دايره القضيه، سي مانيفيك. حنا دابا غادي نقربنا للباب، البلاصه اللي فيها
اللي فيها التصويره اللي بغينا ناخذو. دونك هنا الا جيتو تشوفوا اغواط اغوش كاين بزاف ديال الشجر، داكشي متنوع. دونك حنا نافونس عندنا 1 كيلومتر ونص على رجلينا، ضروري حنا التسخسيخ. غنجيو نشوفو داك الجبال، شحال زوين هذا المنظر هنايا، سي بيزيبل. وكاين لي لاك، هاد لو جاردان هذا فيه شي سي اون بوكل داير فيه شي 200 هكتار، شي 2 كيلومتر ولا 3 كيلومتر باش تضرب الدوره ديالو، فيه لي لاك وداكشي زويون. حنا جايين قاصدين ديك التصويره، حنا غاديين لها هي الاولى حتى ناخذوها عاد نشوفو داكشي الاخر. دابا حنا جينا لهنايا، هادي ديك الطواله اللي تياخذوا منها ديك التصويره. دونك اللي كاينه ديك ختنا اللي كاينه في السيكوريتي ما بغيناش تشوفنا. دونك دابا جايين مخبيين تنبلانيو على كيفاش غادي ناخذ التصويره ديالنا. ما حد دامل هي ماشي طوموبيلات لهيه، راه هي كاينه. انا نوريكم البركاسه فين كاينه هي، ما بغيناش تشوفنا تناخذ التصاور. هي فين كاينه، تما فين كاينه ديك ختنا. باش نتصوروا على خاطرنا. ما بغاش في الطريق في الريتور ومونطر باش ولا نرجع من بعد ولا شي حاجه، تقول لي نرجعوا حتى لهذا. حنا دابا مازال مخبيين مور الشجره تنتسناو. فاش تتبان لينا وقفات مع شي طوموبيل، حيت كاع الطوموبيلات اللي تيدخلوا للبارير تتوقف باش تسولهم. تتبان لينا تمشي عند شي طوموبيل تمشيو تنجريو تنتصوروا وتنعاودوا نرجعوا. دونك تيخرجوا نص ديال التصاور مزقولين. هي مشات. احنا دابا سالينا من داك الجاردان بوتانيك، مشينا تغدينا، ابخي جينا لهنايا لواحد لابلاج سميتها كاوا، سي كا افيك 3 ا على دبليو ا، دونك كاوا. دونك شوفوا البحر كي داير، سي فريمون مانيفيك. شوفوا لي فاليز تيكبوا في لابلاج، و دي بلاج ديزيرت، ما كاين حتى شي واحد، دان كوتي عندك الجبال، دان كوتي عندك البحر. دونك جو بونس كو هاد لابلاج هادي ريزوم هاواي، سي واحد اللي هي اونيك، اللي فريمون ما فيهاش بزاف ديال الناس. يمكن لكم تجيو تمشيو لدي بلاج بحال هكا تعوموا فيهم غير بوحديتكم، ما كاين حتى شي واحد اخر. اي فرونشمون غدا غادي نساليو هاد لافونتور هادي ديال هاواي، اي غيبقى فينا الحال بزاف باسكو فريمون هادي عجباتنا بزاف وبزاف. داكشي اللي كنا تنتسناو الصراحه هو اللي لقينا، زعما اون ايتي بلوس كاغريابلمون سوربري. دابا غدا بالعشيه سا نوتر دوما سا نوتر ديرني جورني في هاد الليله هادي. ابخي غادي نمشيو لان اوتر بيي، ان اوتر ديكور، اون اوتر امبيونس، داك لو بيي اللي هو المكسيك. دونك هنا جو سي تري بيان كو الناس اللي بغاو يجيو لهاواي غيخص الفيزا ديال الميريكان، والفيزا ديال الميريكان سي با ان تروك اللي
اللي فاسيل ياخذوا الواحد. جو سي سا باسكو انا كنت دفعتها en 2016 ما كانوش عطاوها ليا. et je connais plusieurs personnes avec différents salaires, différentes situations اللي كاين اللي تياخذها كاين اللي ما تياخذهاش. دونك يا با فريمون دو لوجيك باش تعرف انك تاخذ هاد الفيزا ديال الميريكان. دونك بور الناس اللي ياخذوا الفيزا ديالهم الميريكان on leur conseille يجيو لهاد البلاصه هادي باسكو زوينه بزاف mis à part le fait que غاليه شويه. mais demain غادي نمشيو لان pays qui est beaucoup plus accessible بالنسبه لي ماروكان اللي هو المكسيك. Le Mexique c'est un pays اللي يمكن لك تدخل ليه avec plusieurs visas. الا كانت عندك الفيزا شنغن يمكن لك تدخل المكسيك. الا كانت عندك الفيزا ديال الجابون، الا كانت عندك الفيزا ديال الميريكان ولا الفيزا ديال كندا ولا الفيزا ديال المكسيك، كاع هاد لي فيزا هادو حتى يو كي حتى اليو كي ديال انجلترا كاع هادو يمكن لهم يخليوك انك تدخل المكسيك. Donc le Mexique c'est un pays qui est moins cher, le niveau de vie ديالو il est moins cher que américain. Mais la nature les fait, c'est un autre décor époustouflant. C'est très varié, les plages paradisiaques avec les décors, les pyramides, l'héritage des Mayas. Donc voilà, donc je pense que ça sera le dernier vlog à Hawaï. Il a une activité intéressante, on va pas la vlogger. Donc au pire des cas, on se retrouve au Mexique. Donc تمنيت غادي نبارطاجيو معكم كاع لي زاستوس كاع لو نيفو دو في كيفاش تقلبوا على فين تكريو لي بيي دافيون كومون لي زاشتي موان شير ايتترا باسكو هادشي كامل فيه دي زاستوس اللي حنا دوزنا فيهم بزاف ديال الوقت ودابا سي لو طون دو بارطاجي هاد لي زانفورماسيون معكم اي سا نو في بليزير دو بارطاجي سا. دونك فوالا الا كان هذا اخر فلوق ديالنا في هاواي. J'espère que vous allez kiffer, abonnez-vous, partagez, داكشي كامل راكم عارفين. يلا ساليو خليكم في هاد لا بلاج هادي بهاد لو ديكور باراديزياك.